السلام عليكم خوتي خواتاتي، ديما معاكم هشام السنطراوي. تحية محمد بن خنفوري بالوحوش. ما ننساش خونا عبد الصمد اللي الله يجعل ربي يدير شي ديال الخير، والدراري اللي معاه، الداخل مفقود والخارج مولود. قضية ديال اليوم اللي غتخربق البوليس وغتخربقني انا شخصيا وتخربقكم حتى نتوما اللي عندكم وليداتكم، واللي ما عندوش ولاد عنده خوه، عنده خواتاتو. وهنا في غابة امازون، يعني surtout كازا. كازا ديما خصنا نتابعو لوليداتنا وبزاف ديال المراحل. قصة ديال اليوم ديال اشرف، واحد الدري العمر ديالو 16 عام، مجتهد طيب الاخلاق ديالو، لا مع عائلته، مع باه ولا مع مو، طيب مجتهد في الدراسة ديالو وبخير ومتبع l'entraînement ديالو والدار والمنزل والاصدقاء اللي معاشر معاهم تا هما معاشر معاهم غير صحابو مزيانين. واخا اشرف 16 عام غادي كينجح، ما كيسقطش، كل دوره ديما هو رقم الاول في الدراسه، كينجح. يعني هاد الحلقة بغيتكم تركزوا معايا مزيان وتنتبهوا لوليداتكم مزيان وتحضيوهم بزاف بزاف. راه حنا في غابه فيها الدياب، فيها الضبوعه، فيها مخرجين نيابهم، surtout على الدراري الصغار. الدراري الصغار حضيو معاهم. اشرف الدراسة ديالو مزيان وعلى خير. واحد النهار غيجي التليفون، غيغوت عليه الصديق ديالو، غيقول ليه نهار اثنين غتكون شي حصة في العشيه، ما قاريش هو اشرف. غيجي اتصال في التليفون ديال الصديق ديالو، نخرجوا نمشيو شي المهم شي بلاصه. يعني تا هو معاشر اشرف غير مع الدراري الزوينين، ماشي الميكروبات ولا المسخين، ولا في المدينة ديال كازا. غيقول لي انا عندي l'entraînement بالعشيه، اسمح لي انا خصني نمشي نتريني. يعني كيمشي la salle، كيمشي كيتريني بشي حي ولا كيدير مسافة طويله، يعني بالجري. واخا صاحبو قال لي صار ماشي مشكل، يعني التليفون مصون على اشرف في الدار، قال له ودي انا عندي l'entraînement، خصني نمشي نتريني، حتى غدا نتلاقاو. واخا اشرف ضرب قبيه، ضرب سبرديله ديال l'entraînement، كيدير بحال عاد l'entraînement ديال مسافة طويلة، الجري، كيشد واحد المسافة طويلة والسوفل عنده تبارك الله. واخا ضرب قبيه، ضرب اللبس ديال اللي كيتريني به، خرج. مع الخرجه كان عندهم واحد الحي، هذاك الحي مع الخرجه كاين واحد العساس كيقول لي الشرقاوي. الشرقاوي في العمر ديالو 56 عام، كيبان واخا عنده 56 عام كيبان مسوفلي، وهو هذاك على خير. اشرف مع الخرج ديال الدار ديالو، يعني خصو يتم غادي واحد الخطوة شي حاجة قليله، تلاقى مع هاد العساس، هاد العساس الشرقاوي. الشرقاوي: فين غادي اشرف؟ قال لي غادي نتريني. وقال لي هدا وتا انا راه شحال هادي ما جريت. قال لي با الشرقاوي: ايه مرحبا، انا راه كنجري، راه مسوفلي عليك. قال لي ماشي السوفل اللي عندي انا، يا حنا شوف يلا معايا نمشي نلبس حويجاتي ووريني، انا راه واخا عندي في عمري 56 عام والله تنحال وليدي اشرف. قال لي با الشرقاوي: صلي على النبي، راه صغر منك، انا راه 16 عام. المهم بقاو كي الحكم بان داك با الشرقاوي كيقول لي با الشرقاوي هذاك البلاصة ديال العسه ديالو كيتعاملوا مع الناس، كيخلوه ما خاصو حتى خير، يعني محبوب عند دوك الناس، عارفين با الشرقاوي العساس ديال ديك الحومه. اشرف تا هو مع مطلوق، قال لي با الشرقاوي: غنحنتك انا اليوم، راه باقي صغير عليك وندردك. قال لي: شوف انا ما لابسش الحوايج، راه انت راك شتيني في الجيلي، يلا معايا البيت اللي كاري. يعني با الشرقاوي كاري واحد البيت، يعني خارج من ديك الحومه اللي عساس فيها هو. اشرف البراءة ديالو بخير ما علينا، تقدر با الشرقاوي، قال يلا مشي لبس حويجاتك ويلا مشي انا وياك وغنحنتك اليوم بالجري. والله با الشرقاوي. عابين ليا. قال يلا وليدي اشرف، انا راه غنبين لك. فعلا بقاو غاديين، دازو واحد جوج زنقات من ورا الدرب لهيه، وصلوا واحد البيت في الكاري الشرقاوي العساس. تمو طالعين، دخل اشرف اللور، الشرقاوي العساس دخل البيت ديالو، حل البيت بالساروت ودخل. قال اشرف زيد زيد، قال لها خليني حدا الباب، قال لي حتى دخل من حدا الباب نلبس حوايجاتي. ادخل اشرف من وراه. اشرف ملي دخل، يعني دخل البيت اللي كان فيه العساس الشرقاوي، قال لي انت اشرف زيد واحد يعني مع البيت صغيور، قال لي واحد fauteuil تجلس هنا. الشرقاوي رجع الباب، هو يسورتو بالساروت، سورتو بالساروت، واش الساروت خشاه في جيبو. هنا غادي نرجع لكم واحد النقطة. البيت اللي كيسكن فيه الشرقاوي صغير بزاف، ومع الدخلة ديال البيت ديال العساس الشرقاوي، مع اليمين كاين الطواليط ومع اليسار كاين بحال الكوزينة potager كيقولوا، كوزينه قريب، ماشي تا كوزينه، مع البيت صغيور بحال الكوزينه، وفي اليمين كاين الطواليط وكاين الباب وكاين fauteuil صغيور في كاين العس فيه، يعني صغيور في كيسكن العساس الشرقاوي. واخا سد بالساروت من تا باش اشرف من الاخر بالساروت، يعني اشرف بقى كيشوف هذاك البيت مدور وجهه ولا هذه حركه. واحد اللحظة كيشوف اشرف، واشرف كيشوف، كيقول الشرقاوي لبسي حوايجك لبسي، كيقول ليه واش هاد الزين كامل وتبارك الله عليك اشرف، والله انت راه شحال هادي وانا غنشوفك. اشرف معاه في عمره 16 عام وصغير، كيقول الشرقاوي واش هاد النهار كتقول؟ قال لي شوف غنقضي واحد الحاجة على ساعتين، هاي 200 درهم ديالك. اشرف بدون واخا دري صغير بحال هذا غيبغي يدقني هاد العساس، واش هاد الهضرة كيقول ليا، كيتزاد معاه في الهضره. الشرقاوي بغى يلوح يدو، بقى كيتشاد مع اشرف، اشرف كيلوح فيه، الاخر كيلوح فيه، يعني اشرف واحد اللحظة غيلوح الشرقاوي، غيلوحو واخا صغيور، غيمشي حتى للباب، غيبدا يحل في الباب، الباب ما غيتفتحش ليه، الباب لقاه مسورت، يعني مع الباب كيتضارب معاه. اش قلت لكم؟ عاد دخل اش كاين في البيت ديال الشرقاوي؟ كاين مع اليمين كاين الطواليط و potager كاين في الدخله، يعني مع بيت صغيور وفوق منه طاجيرات. ملي اشرف بغاش يتحل ليه الباب، ليدو اليسرى جات على ال potager وليدو اليمنى على الطواليط، يعني كاين طاجيره الفوق منه كاينه 17 محطوطة جنويه. شد اشرف هذيك الجنويه في اليد اليمنية وشد بحال هكا، ومع الدورة اللي غيتم جاي بحال هكا، الشرقاوي العساس شاف الجنويه، قال هذا، قال لي شنو الشرقاوي؟ اعطيني السوارت. هذا اشرف شاد الجنويه في اليمين وكيقول الشرقاوي اعطيني السوارت خليني نمشي بحالاتي. الشرقاوي قال هذا غادي نتباغتو، غندير شي حركه، ويجبد السوارت من جيبو ويلوحهم ليه. يعني ايد شاد فيها الجنويه اشرف، اللي دخل شد فيها السوارت. اشرف في عمرو غير 16 عام. هو معايا خوتي القصة بغيتهم للعبره باش تحضروا مع وليداتكم مزيان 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 مزيان. اشرف مع السفر ومع الصغيور الاخر في عمر 56 عام، ولكن راه مسوفلي تا هو، يعني من شد الجنويه ولقاها يعني بالليل بغى يهرب، بغى يحل الباب، ما تحلش الباب، حيت الاخر من دخله سدو الشرقاوي. واخا الشرقاوي لاح لي السوارت، قال هذا مع شاد الجنويه في الليل غيتشبت بالسوارت غنحكمو. هذا الشيء واش العساس اشرف شد السوارت وفي يدو جنويه والسوارت. واخا تبعوا معايا اللحظة مزيان. ملي شاد السوارت باليد الاخرى، اليد الاخرى اليمنية حاط شده بحال هكا، الاخرى باليسريه. كيفتح بالباب، يعني خشى الساروت اشرف. هاد الاخر قال صافي غيتباغت مع السوات غنمشي. فعلا يعني اشرف ملي دار لا بغى ينقش ديك النقشه، بغى نسى واحد الدقيقة راسو، يعني راه 16 عام والخلعه وديال خونا باغتو ما عنده قبيه. الاخر مشى القبيه في الجلويش ديال القبيه اللي كان مع عند القب، جرها ليه الاخر خاشي في الساروت، يعني ما بين الساروت النقشه اللي غيدور الاخر مع شاد ليه في القبيه. هذا الشرقاوي العساس مع النقشه مع شاد ليه في القبيه. اشرف مع ديك الجنويه ومع الصغر ديالو، يعني غتدخل ما بين رجليه ديال الشرقاوي العساس، ومع غيد معاه كيبغي يضرب مع الساروت والخلعه كيطلعها نيت الشرقاوي، طلعات ليه فات ليه فوق كرشو وطلعات ليه الجنويه تقربت ليه القلب. يعني الدري الصغير مع الجا ديال الساروت بالليد الاخرى ومع الليد الاخرى، وشاف واحد غيتعدى عليه واحد الشراسه ديال الشرف ديالو مع هادي ديك الطاقة تلقى في ديك الليد الاخرى وطلع الجنويه معاش العساس ديال الشرقاوي. بقات الجنويه بحال ما كعاود نصلها. حل اشرف الباب، اخرج عاود سد الباب. مع الخرجه غادي خارج الجنويه ما عرفتش كيفاش دار ليها، لاحها على يعني هذاك ال meuble السوارت فات واحد المدة لاحهم بواحد اللمبو هذيك اللي كيلعبوا فيه الزبالو، لاح السوارت الجنويه لاحها. تم غادي الدار ديالو ما دخلش ليها، يعني بقى عنده واحد شوية ديال الدم حوايجو. اشرف عمره 16 عام، ود الصدمة اللي وقعات هاد السيد كان وقع بغى يفسد فيه بغى يدير ليه دارهم عائلة واعرة وتاهم متقفين. ضرب شي 4 السوايع وغيدخل الدار عندهم. دخل الدار عندهم هذاك البيت دارهم مع تعطل عليهم سولو عليه ايوا قصد الاب ديالو. اشرف ما كتعطيش شي الدم، اش نقول لك الوالد هو يقول بابا هو مثقف، ها شنو هو كاين، ها شنو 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 كاين. ما نخرج ها العساس الشرقاوي، لا العساس ها واش درتي، ها اللي وقع، ها اللي وقع. ها وليدي اش غدير، غتمشي تقدم راسك. قدم راسي داكشي اللي كاين، يعني مشى ملي طلع للدار عنده من خلال 4 السوايع مشى عند الاب ديالو. الاب ديالو مثقف واعي، وعاود قال له وليدي هذا قدر وشي كتاب، سير ولدي قدم راسك. مشى الدائرة اللي قريبه حداهم، الدائرة كيمشي كيدخل يعني الليل وصلات شي 10 ولا ما شي 11، حتى هذوك البوليس جا عندهم كيقول له ودي راه واحد السيد ها اللي كاين وها اللي كاين، راه يعني اشرف كيعاود لهم داكشي من البداية. سير ولدي حتى الصباح هذا جي عندنا حتى تدخل الريفة غتعاود لينا، خرجتي تريني با الشرقاوي با المعطي. وعند البوليس بحال واحد مع الخطرات شي دائرات كنوصل رجال الشرطة اي بلاغ وصل واخا يكون غير بصير واه نفذوه وتبعوه في هذيك اللحظة، ماشي تخليوه ربما يكبر ولا شي حاجة. شحال ديال كنقول رجال الشرطة راه كاينين النازيين وكاين ماشي نازيين، ما كاينش شي بلاغ يبان لهم عاد بصير هو راه فيه القتل وفيه جرائم وفيه بزاف ديال الحوايج. ما علينا، هاد النقطة طبقوها لشغلكم. هذاك داكشي اللي دار اشرف، هذاك البوليس كيعاود ليها سير حتى الصباح و عاود يقول لها هادشي، يعني كيبان لهم درت صغير ولد صغير 16 عام تاع الخريف اللي كيعاود مع كيقول بغيت دير لي واحد تخيل الشرف ديالي، حيت اكثر كان تيوقع في كازا بزاف. شحال الامام ديال الجامع ودخل الدري قال ليه غنبات ما نباتش واغتصبوا. نقول لك امام ديال الجامع الدري ما لقاش مسكين فين يبات، باش تخاف البيت ديال الله الجامع ديال الله راه هو اللي كيكون امان ديال اي واحد. والدراري في المحطات صغار شحال من واحد الشرف ديالهم كيمشي. يعني خوتي مشى حتى مازال الحلقة الاخرى غنعاود لكم على من خلال القصة ديال اشرف. اشرف ملي عاود رجال الشرطه، ما بقى ما اعتبروش، ماشي ما اعتبروش، خداوها بواحد العينة بانه وقيلا عاد داوي خاوي. عاود عاوتاني شي نص ساعه، عاود شي واحد بحال قربوا يتبدلوا، كيجيو الاخرين، عاود باغا يفرتكو ال service. عاود حنا مخدين داخلين، حيت كاين شي ضباط، تحية ليهم، كيطبقوا داكشي ديال القانون. كانت غتفلت لهم هكا يعني داخل واحد الاخرين جداد مع الاخرين، شافوا الدري هضر مع الاخرين، تبدلوا الاخرين. عاود اشرف بقى واقف، يعني شوف قاري صغيور في واحد اخر والخلعه، يعني قال انا راه موسى جرح واحد خينا، راه جرحتو، راه كان غيغتصبني. وهذا ما علينا، الاولين ما تسوقوش، الثاني شدو تا هما، تا هادوك تقريبا ما قيدوش الاولين، البوليس الاولين ما بغا يتبدلوا، لا عاود اخرين. واحد خينا هو اتصالت لي، قال لي مالك ولدي؟ قال لي راه من قبيلة راه عرفت. وصلات قربت شي الوحدة ديال الليل، داك الضابط غيتصنت للدري اشرف: مالك ولدي؟ قال لي ودي انا مع كي الدخلة اللي دخلت ما تستقبلني، راه قلت لهم شنو وقع. قال لي عاود لي من الاول شنو. قال لهم انا اتصل بواحد صاحبي وكان كنت غنتريني، باغي نمشي كندير داكشي ديال كنجري. ها زيد اولدي، كنجري، ها هي زيد. واحد العساس باش القاوي خرج مع الباب: فين غادي يا ولدي؟ ما ولدي كيعاود هو البوليس اشرف، وذاك الضابط كيتصنت ليه، هذوك الاخرين ماشي الاولين. قال زيد وليدي. قال لي واحد اللحظه، قال لي شفت انا راه كنتريني، راه تا انا راه كنسوفلي زين، ومشيت مع الدار. قال لي هو يلاه البيت، ماشي الدار، راه واحد البيت، لبس حويجاتي نمشي تريني معاك، يلا بين لي ونبين لك. يعني الدري اشرف عاود داك الضابط من الاول حتى الاخر. الضابط خدا واحد العين، قال لي شنو هو دابا درتي؟ قال لي انا راه سديت الباب وخرجت، والجنويه راه اللي حتى هو مسكين ما زاد ما نقص. اشرف عاود لي كي ضابط عبد الدري كيهضر. قال لي حاجة وحده، مشيت بدلت غير الحوايج مع الدار. قال لي حوايج كاينين في الدار. قال لي فهم الدم. قال لي شوف، قال لي كان هادو، قال لي هادو غناخذ القرار ديالهم. باش عاوتاني تقول الاولين قبل ما تبدلوا. قال لي ها عاوتاني البوليس الاولين. هذاك الضابط غيدور تليفونات، غيدور البحث اللي كبر منه. دري عزوه حطوه حداه. جات كوكبه، يعني رجال الشرطة اللي مختصين بهادشي، وهذاك الضابط هو اللي مع اشرف، كيشوف غتبقى حدايا. واشرف مسكين خايف باللي عندهم، يعني غيشدو هذاك اشرف، غيمشي يوريهم البلاصة ديال العساس الشرقاوي. مشاو معاه لعين المكان. قال لي فين قلت لي الساروت؟ فين ليحو؟ فعلا ما زاد ما كذا، الساروت لقاو في ديك البلاصة كيلوحو لومبو ديال الزبل. عجبت الجنويه اللي ما لقاوهاش، يعني كان خارج غير رماها من وراه، ما عرفهاش فين، ما لقاوهاش الجنويه. الجنويه ما غيسولوش عليها، يعني الساروت خداو الساروت. رجال الشرطة غيحلوا الباب، اش غيلقاو؟ غيلقاو فاجعه، يعني الشرقاوي العساس اتوفى، الدمايات واحد الحلة راه من تحت من رجليه قربت ليه حتى القلب، جثة هامدة والدمايات. مهم فارق الحياة. رجال الشرطة، داك الضابط بقى محافظ على، يعني مع بقى صغير 16 عام. اشرف تصدم، يعني كان تيصحابو هاد الجراح ولا يعني ديك الحلة ديال شاد الساروت باليد وشاد جنويه باليد، ديك 17 ماضيه عا كيخلع، ضربة الخواف كتقتل، وكيطلعها كيديرها وكيديرها بيدو، هو مشغول مع اخرى راه كطلع وكتهبط مع خونا رمان، والاخر مسكين ضاربها مع الساروت. فعلا رجال الشرطة غياخدو العينات، والاعترافات ديال الاشرف كانت صائبه، يعني هي هذيك، ما زاد ما نقص اللي قالوا. ولكن شكون اللي حنا نجيكم بالهضره، يعني حتى هذوك الاولين اللي غيبغيو يتبدلوا، رجال الشرطة ما خداوش العينات، صاحبو هاد الدري الصغيور مشاو. اش كنقول؟ رجال الشرطة تكون عاد دبانه صغيرة حقا، حيت كيبقى، حيت كيكون الدفاع عن النفس. يعني ملي كيجي شي واحد كيتعرض كيقول لكم واحد اللعيبة راه كاينه واقعه، راه هذيك راه شنو هو، راه كيخفف بنادم على راسو. ما خديتوش ليه وجا واحد اخرين كيطبقوا عليه واحد الفصل، كيستق واحد الفصل كيغرق مسكين. لا، جاي كاين اللي كيسلم راسو حتى هي فيها تخفيف، يعني راه بزاف ديال المراحل. كاين اللي كيقتل ستة وكيجي يقدم راسو، ماشي كتقلبوا عليه، اولا كيهرب من البلاد لبلاد ويتهرب وزيدوا فيها بزاف. يعني نتوما غتفهموا، رجال الشرطة غتفهموا واش كاينين الواعرين، كاينين اللي ماشي واعرين. يعني رجال الشرطة خدات العينات، خداو اشرف كيعاود قصه، عاود عاوتاني مشاو للبيرو، جاو واحد اخرين كبار من ديك رجال الشرطة كيشدوا ديك الهضرة اللي قالها اشرف وقال الضابط، عاود قال اللي كبر منه، عاود قال اللي كبر منهم. اشرف غيديوه الكوميسيرية غيبات، يعني ملي غيبات في الكوميسيرية اشرف يعني ما كيتذكرش، كيظن بان راه كيقول غادي غنمشي وغنخرج، يعني بعد 16 عام ما بغاش يقول لي راه السيد راه مات ولا واخا دخلوا معاه جاو ماشي لقاو، يعني سمتي بغاش يخلعوه. بات في الجيور معمر اشرف، بات في نص النهار ولا بات في الجيور، وداك العالم اللي شاف داك الاول وداك الشيء ديال التكساس وديال اللي كيدخلوا على الشراب. غيقدموه فين؟ غيقدموه عن التحقيق. التحقيق كيقرا لك ال rapport، دري عنده 16 عام كيقرا ومجتهد والدراسة وباقي كيقرا، خارج غير كيتريني، واخا كيمشي كيتحقيق، التحقيق كيحقق مزيان. السيد صيفطوه الاحداث، واخا باقا ما خصوش يوصل حتى الاحداث، باقي صغار من الاحداث، رغم الاحداث راه كبير، خصها 18 17. وصلوا الاحداث، جاو 10 ضواحي. شنو 10 ضواحي؟ 10 ديال العائلات. 10 ديال العائلات اش كيقولوا؟ كيقولوا بان ولادنا اغتصبوا من داك الشرقاوي، داك العساس الشرقاوي اغتصب لينا ولادنا. ايوا علاش ما ديكلاريتيوش؟ خفنا من المجتمع، من العائلات، الدراري كيتعقدوا، الدراري كيديروا. اشرف داو الاحداث، باقا تحقيق يعني خلال سيمانه. دوك 10 الضواحي، العائلات كاملين، دوك 10 ديال العائلات جايبين وليداتهم بالشرع الطبي وقلبهم لقاهم مغتصبين بهذا اللي مات مع اشرف، بان الشرقاوي كيغتصب الدراري، كيستغلوا بهذاك الاستغلال. وعلاش ما ديكلاريتوش بهاد الشرقاوي؟ انا حنا كل عائلة كش كتقول، عائلة كتقول لهم حنا مستوى ديال عائلتنا ما بغيناش نتشوهوا. كاين عائلة كتقول لك لا حنا بغيناش ولدنا يتعقد نفساني حكا ولا هذا ولا يعايروه في الدرب. العائلة اخرى، المهم خداو الاقوال في صالح اشرف، جات مزيانه. ماشي شوف الله، يعني الدري اشرف كيفاش تغيت. واخا هاد العشرة تا هما حطوا البلاغات، زادوا مع ديال اشرف، يعني التحقيق خدا 10 العائلات و10 الاغتصابات. اشرف راه ما تغتصبش، اشرف هو السبب اللي غيتقتل فيه، هو هاد الشرقاوي العساس هو السبب ديال هاد اللي غيتكتشفوا. كيوبخوا العائلات، علاش ما كديكلاريوش؟ وتا هاد المنبر اللي كنقولها كاين حنا راه في كازا، بلا كازا، حنا في المغرب راه كاين الظاهرة، كاينه بزاف. كاين اللي كيقدر ياخذ مبلغ، كيجي داك العائلة اللي مغتصب ليه ولدو ولا كيدوروا معاه باش يسترها. استرتيه غيطلع ولدك مشى معقد اولا غيطلع كولوها، حنا كنقولوا على الطريقة غيطلع ماشي وهذاك وغتندم شي حاجة. ما غنوصلكش، لا كاين قانون، تقتلو ولا ما يقتل مشي ديال مو، يمشي استغفر الله، عذروني على الكلمة هذه ديال دين مو، يمشي يلقى العقوبه، يمشي للقانون، حيت راه كيمشي دول اخرى راه كيعدموهم وكيديروا كيقتلوهم حتى بالحبس. يعني الا وقعت لي شي حاجة بحال راه في الدراري وفي الدريات، انا نقولوا اكثرية. الدريات تا هما صغيورات هكا، حنا كاع عندنا وليداتنا. يعني خوتي، هاد voilà كنوصلكم واحد النقطه، كاين اللي كيستر لا حكا، راه من تما غيبقى يتصرخونا رمانو. يعني خونا اشرف داز تحقيق، جاو 10 العائلات وديكلاراو بالاغتصابات اللي وقعوا مع الشرقاوي العساس. اشرف عن التحقيق يطبقوا 416 فصل قانون جنائي ديال المغرب 400. بغا يقول لي بنادم لا حقا، وعطوني في الكومونتيرات. راه ما تنساوش، راه 20 عام يا ربي، ماشي غنقول كنفتخر بها دار الحبس. فصول 416 فصل القانون الجنائي ديال المغرب ديال بحال هادشي ديال هاك العرض ديال الدراري الصغار، ديال les enfants. يعني خوتي، التحقيق غيدوز مع يعني اشرف، وخلال دوك الضواحي اللي كانوا، يعني غتكون واحد المعجزه. انا غنبشركم، يعني اشرف ضرب عامين ديال السجن، كان عنده 16 ولا 18، مع الضواحي اللي كثروا ديال 10 ديال الشرقاوي اللي مغتصبهم هذيك العامين. يعني التحقيق مع ان اشرف ضرب عامين وغيخرج. تصوروا ياك مات الشرقاوي. يعني القانون راه بزاف، خدا عامين، نفس العامين اللي غيكون ضربها وغيخرج اشرف، يعني بالمحاميين وبالجمعيات ديال الطفوله، حيت ديك الساعة كون كان بقى عام مع الجلسة الاولى خرج، يعني عامين بقى التحقيق دوك 10 الضواحي، كون عام يقدر يخرج هذاك العام. وفي شي بلايص اخرين شحال واحد تغمض، تغتصب وقتل ومشى مسكين تضرب 20 عام على قبل الشرف ديالو. كاين اللي خدا 15 عام واغتصبوا شي واحد وقتلو وخدا 15، خدا 20 عام. يعني اشرف ما بين العامين والتحقيق وبغى يسالي التحقيق هي هذيك، يحكم عليه بالرئيس بان عامين، وذاك العامين هي هذاك اللي غيضربها. اشرف يخرج من السجن بانه هو تزقل. اشرف راه تزقل من الاغتصاب، وقع بجريمة ديال القتل ديال الشرقاوي العساس. شنو هما دوك الضواحي اللي كانوا تغتصبوا؟ وتا الله راه كبير. يعني دوك الضواحي ملي كيشوفوا دري بريء وداك السيد، وكانوا العائلات كيعرفوا داك الشرقاوي بداك العسه، غيجيهم واحد البلاغ رجال الشرطة ديال بان الشرقاوي عنده واحد الاغتصابات في مدينة اخرى، وضرب عليهم الحبس وخرج وفات هذيك المدينة هاد الشرقاوي العساس وجا لكازا. يعني هذا هو اللي خفف على اشرف ما يخرج 30 20. لقاو الشرقاوي العساس ومكبته في مدينات اخرين، ودار motif على الدراري الصغار ومغتصبهم. هذه هي اللي خفات على اشرف. اشرف ضاع عليه المستقبل، كان غيقرب يعني المستوى الدراسي يقدر يعني يرجع ليه من وراء. يعني الحقيقة بانت، البوليس الاولين ما تصنتوش ليه، الشرطي الثاني تصنت ليه. الحقيقة يعني الحقيقة راه كاينه. اشرف يعني بداك السن ديال 16 عام راه كان غيغتصبوا الاخر، يعني راه الله وقف مع اشرف السوارت. وتا اشرف ما كانش ناوي يقتلو، كيقول للبوليس، قال لهم انا خلال السوارت كنبغي نفتح، بغيت نفتح ليا. والجنويه 17 ديال من ديال العساس. يعني ملي قلت لكم عند الدخلة ديال الباب عنده طواليط هنا، وعنده بحال الكوزينه، يعني مطابق طابق والبيت صغيور. ديك 17 ماضيه، واستغل شحال من فريسة عنده تشوف، استغل شحال من دري صغيور، استغل شحال. يعني خوتي، هاد الحلقة اللي دخل الصا ديال اشرف، رغم ما ان العساس الشرقاوي عنده سوابق على الدراري الصغار، ضرب على motif وهرب من مدينة لمدينة واستدخل لديك البلاصه، وبعد شي 8 سنين والطيبوبه والناس كيتعاملوا معاه، هو فيما يبان ليه شي دري صغيور ولا شي حاجة ضاع على ولادو. علاش كنوصيكم؟ ردوا البال مع وليداتكم. يعني الكرامة هي كلشي، الشرف. هذا الدري الصغيور ما يقولهاش لك، ولكن غيزيد دقه من صغرو وغيبقى معقد، ولا ما بقاش معقد غيولي بحال المرا. يعني حنا نتوما غتفهموني، ما كنبغيش نلمع بزاف. يعني قصة وقعت في كازا. والقصه ديال اشرف اللي وقعات راه تبقى لاي واحد في العائلات. قدر انت ولا انا ولا كاع اللي عنده ولاد، تقدر انت تقول لا ما عنديش ولاد، عندك خوك وعندك اختك. يعني بحال الدريات، بحال الدراري، كاين الدريات اللي تغتصبوا وما هضروش عليهم والديهم، شدوا الفلوس حقا ما حقا شي حاجه، هادشي كيتعقد. دريه غنقولوا دريه، كاين اللي كتشدوا الفلوس كيخليو، كتبغي الام ولا شي حاجه، تبغي بنت ثانية تعرض للاغتصاب باش تبقى تشد فلوس، صيفط القطار، صيفط ميرو. لا، دري ماشي هو الدريه، الدري غيتعقد او يقدر يخرج l'isolement، حاشاكم على الكلمة هذه. المهم الداخل مفقود والخارج مولود. القصة ديالهم هو ديال اشرف. اشرف هو بطل ديال الحلقة ديال الشرقاوي ديال اساساه ولد الحرام العساسه، تحضروا معاهم وبزاف بزاف وبلا عساسه، واكثريه العساسه كيكونوا قريب الدروبه وكيكونوا نتابعوا. غنقول لكم و surtout ديال الليل، و surtout ديال الليل اناري، يعني الداخل مفقود والخارج مولود. chef quartier موظف سينور la gare. تحية محمد بتازور خنفوري بالوحوش، ما ننساوش خونا عبد الصمد، الله يدير لي شي تاويل ديال الخير. والحلقة الاخرى عاوتاني غنعاود لكم واحد القصة ديال خونا رمان بلا ما نسميه، ديال العساسه، اشنو هو كيوقع وشنو هو كيوقع. الحلقة الجاية غنعاود لكم الرعب اللي كيوقع على العساسه وشي حاجة ديال تكساس. وعاش الملك.